أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سيقول السفهاء अब मिलाकर पढ़ना है. सयक़ूल السفهاء سيقول السفهاء जी من الناس ما ولاهم खड़ी जबर को लंबा करना है. سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم. ये अल्लाह का लफ्ज नहीं है, बारीक बने. ما ولاهم عن قبلته. अच्छा बच्चों, क़िबलतिहिम ये लफ्ज आ गया. अल्लती अब पढ़ेंगे. अन क़िबलतिहिम अल्लती कानू अलैहा. سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا. سيقول السفهاء من الناس ما ولاه عن قبلتهم التي. बस आपने गलती कर दी. मा वल्लाहु पढ़े. हम है. ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها. ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها. قل لله المشرق والمغرب. अब वक़फ़ करना है. والمغرب अब इकट्ठा पढ़ें. قل لله المشرق والمغرب. बा पर कलकला करो. والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط
صراط مستقيم मुस्सिन बारीक बड़े मुस्तकीम अब कब करने मुस्तकीम मुस बारीक बड़ो ना मुस्तकीम अब कटा यहदी मन यशाउ इला सिरातिम मुस्तकीम يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم وكذلك وكذلك جعلناكم جعل لام क्लियर करें جعلناكم أمة وسطا لتكونوا गलत हो गया وسطا لتكونوا شهداء بسم الله الحمد لله चलो अब दोबारा पढ़ते شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا अब कब है ना शहीदा मैं इकट्ठा पढ़ दूं आप सुने وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا आगे जी وما جعلنا القبلة التي अब इकट्ठा पढ़े وما جعلنا القبلة التي جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم لنعلم غلط لنعلم फिर पढ़ो من يتبع يتبع من
يتبع الرسول من يتبع الرسول ممن ينقلب apa kata mimman yanqalibu ala aqibaihi awaqaf kana aqibaihi wa in kanat لكبيرة إلا على الذين هدى الله أبقى كنا هدى الله अब मैं इकट्ठा पढ़ता हूँ وَإِن كَانَتْ لَكَبِيرَةً إِلَّا عَلَى الَّذِينَ هَدَى اللَّهُ आगे जी وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُضِيعَ إيمانكم وما كان الله ليضيع إيمانكم وما كان الله ليضيع إيمانكم شاباش إن الله بالناس उन्ना पूरा करो ना لرؤوف رحيم فر अब वक़फ़ करना है रहीम इन्नल्लाह बिन्नासि लरऊफ़ुर रहीम इन्नल्लाह बिन्नासि लरऊफ़ुर रहीम قد نرى تقلب وجهك في السماء अब वक़फ़ करना तो ई नहीं पढ़ना समा ऐसे قد نرى تقلب وجهك في السماء ऐसे فلنولينك فلنولينك नहीं यन आगे या उंगली रखो ना फलनुवल्लियन्नक शाबाश फलनुवल्लियन्नक قبلة ترضاها
ترضى بمودي بني ترضاها ترضاها فول وجهك فول وجهك شطر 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 المسجد الحرام المسجد الحرام अब कब करेंगे فول وجهك شطر المسجد الحرام मैं पीछे से पूरा पढ़ता हूँ فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام आगे जी وحيث सीटीना है وحيث ما كنتم ما كنتم فولوا فولوا وجوهكم وجوهكم شطره अब वक़्फ़ करेंगे शطره وإن الذين أوتوا الكتاب لا يعلمون أنه الحق من ربهم وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما يعملون ما ميم पहले है وما الله بغافل عما يعملون وما الله بغافل عما يعملون الله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم ولئن أتيت الذين سيدنا الذين أوتوا الكتاب ملانا أوتوا الكتاب ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل
آية ما تبعوا قبلتك अब वक़फ़ करेंगे क़िबलतक अब कटा वलइन अतैत الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك وما أنت بتابع قبلتهم وما أنت بتابع قبلتهم وما بعضهم दो पेश है दो ऊपर देखो दो بعضهم بتابع قبلة بعض अब वक़फ़ करना है بعض وما بعضهم بتابع قبلة بعض هم गुन्ना तमीम साकिन के बाद बा है ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين अब अगले पेज में ज़ालिमीन का लफ्ज़ आगे है जीम वलइन इत्तबअत अहवाअहुम मिन बाद ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين
सांस खत्म إنك إذا لمن الظالمين إنك إذا لمن الظالمين अब पीछे से मिलाते हैं ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الذين آتيناهم الكتاب ऊंचे पढ़ो नहीं किताब अब मैं इकट्ठा पढ़ता हूँ الذين آتيناهم الكتاب الذين آتيناهم الكتاب الذي يعرفونه كما يعرفون أبناءهم الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون الحق من ربك فلا تكونن من الممترين الحق من ربك فلا تكونن من الممترين الحق من ربك فلا تكونن من الممترين ولكل وجهة
وجهة هو هو موليها موليها فاستبقوا فاستبقوا आगे الخيرات. الخيرات अब बच्चों इसको इकट्ठा हम करेंगे ना तो काफ पेश लाम कुल فاستبقوا الخيرات فاستبقوا الخيرات मिलाते हैं ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات أينما تكونوا أينما تكونوا يأتي يأتي بكم الله بكم الله جميعا جميعا हम वक़फ़ करना है जमीआ अब कटा ऐनमा तकूनु यअति बिकुमुल्लाहु जमीआ أينما تكونوا يأتي أينما सांस ले लो दोबारा पढ़ो أينما تكونوا يأتي बिकुमुल्लाहु أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا إن الله إن الله على كل على كل شيء شيء قدير قدير अब वक़फ़ करना है قدير قدير إن الله على كل شيء